عشان يطلع معاكم فنان أي نوع رز. نقعوه بموية ساخنة بعد الغسل، طالعة من الغلاية تغلي عادي، ما عندكم مشكلة. بسوي بهارات، طبعا كل البهارات اللي عندي الصحيحة من السرة، وهذا بس بسباس عدني. بحمصهم دقيقة على النار، اوكي، بعدين بطحنهم، وقاعدة احمر بصل ربيان بالبصل المقلي. الحين حنشيله نطحنه مع طماطم وفلفل رومي، وانا اضافة من عندي كزبرة وزبادي. طيب، والدجاج بهرناه بثوم وزنجبيل وبهارات اللي طحناها. الدجاج المتبل مع البصل المقلي مع المتبل بالبهارات. البهارات ودي تشمون ريحتها، خلينا نزيد شوي. شوفوا هذه البهارات اللي سويتها، شيء عجيب غريب ريحة. حط البهارات مع الزيت، وبعدين حطيت عليها موية تغلي، اوكي، عشان تطلع الطعم اطيب واطيب. وبعدين حطيت الرز غلى مع موية وملح. الحين بصفيه بمصفاية.